السلام عليكم أزول فلاون، مرحبا بكم في قناتنا كيتا دي زاد القبائلية. J'espère راكم كاع مليح bien وكيستيلي ام القبايل ام les Algériens ام العرب عند مثلم. Alors اليوم جيتكم بفيديو mini vlog لشهر رمضان. حبيت نبارطاجي معكم يومي باختصار بدون les détails، تشوفوا كيفاش نجوز يومي، واش نطيب و quelques détails. نتمنى تعجبكم la vidéo تاعي. Alors اليوم رانا كما راكم تشوفوا نضت على 4، كليت شوية طعام، على بالي تجيكم bizarre بصح ولا غير تشهيتو على سحور. كليت شوية طعام، صليت الفجر، ensuite نضت و نضت غسلت وجهي كما راكم تشوفوا. هاي الصباح، هاي 11، ونغسل بالسواليس للبشره الذهنية اللي حبت تعرف بلي بزاف مليح. Ensuite je me suis attaquée لل ménage، ال ménage شوية تسياق، شوية تنظيف، وشوية على بالكم كاع كيفاش، شوية عنبر، شوية روايح، شوية تفحفح. هذه هي، هذا هو رمضان، لازم شوية ménage شوية يدو، على بالكم كيف انتم البنات. قلت لكم déjà من الصباح للعشيه ما نخرجوا ما نحبسوا ما والو. انايا طليت على حبابي les poissons، عندي شحال ما شفتهم tellement كي ناكل ندوخ direct، نرقد direct. ما على باليش كنتوما كيفاه، بصح انا franchement كي ناكل ندوخ direct، نروح direct نرقد، ما ندور لا هاك لا هاك. Ensuite جا وقت، راكم تشوفوا هاي زوج، جا الوقت باش نبداو نبريباريو الفطور. انا نبدا toujours بال dessert باش surtout ال dessert اللي نحطوه في الفريغو يبرد ولا لازم يروبوزي، انا نبدا به toujours. هنا رايحة نوجد تحلية باردة كالعاده، عندي حليب، ال flan، la maïzena، ونوجد الكريمة تاعي، crème chantilly. اللي حبت la vidéo ب les détails درتها déjà في les vidéos الاخرين حتى نتحصلوا على la texture هذه كما راكم تشوفوا، جاية ثقيلة وشغل كريمة. Alors هنايا عندي غاتو شوكولا وقرعه jus، تقدروا تفاريو ماشي obligé، هادو كل وحده على حساب les goûts تاعها، واش تحب واش ما تحبش. هنا نحكم الكاطو تاعي نشمخو في ال jus ونحطو على البلاطو تاعي باش يشكل لي الطبقة الاولى. Ensuite نحكم الكريمة تاعي بعد ما جوزت عليها ال batteur باش تولي لي بزاف خفيفة، ونحطها en tant que الطبقة الثانية. انا حكمت ال flan vanille، تقدروا تحكموا ال flan chocolat vanille كما حبيتو. Ensuite نزيد الطبقة ال troisième تاع ال gâteau toujours، والطبقة الاخيرة نتاع la crème ال flan. هنا استثناء الشوكولا، حبيتو ديروه ديروه، ما حبيتوش ماشي مشكل. هنا بالنسبة للتزيين انا زينتو ب la crème chantilly اللي درتها في الاول كاع، بوشيتها وشكلت هذا الشكل، زينتها هكذا. Ensuite نجوز ال plat تاعي، المملحات. انا حكمت blanc de poulet، les épices، الملح و هذا ما كان، وشوية توم، وحطيتهم يتقلاو de côté. De l'autre côté حطيت شوية حليب وجوج حبيبات بيض، الملح والمعدنوس، خلطتهم كاع وزدت لهم الفرينة حتى نشكل les crêpes نتاوعي، les crêpes salées. نحكمهم نفرسيهم ونديرهم في plat ونزيد عليهم la crème béchamel ونديرهم لل four. حاجة بزاف سهلة. De l'autre côté طيبت بيتزا carrée، بيتزا ronde، هذه بالفروماج، الاخرى بال thon، هذه بوسمو. و voilà كملنا la vidéo، وما عليا نقول لكم صحة فطوركم و تقبل الله منا ومنكم بالمزيد من الاجر والثواب. يعني المنيو تاعنا très simple، شوية شريبه، شوية فريت، شوية روز، شوية بيتزا و les crêpes salées، يعني نوعوا شوية parce que comme ça ماشي toujours نوعو، من داك هكذا نوعو باش تجي كل واحد ياكل واش يحب. En plus généralement الماكلة كاع تقعد للسحور، تسمى ما يقعد والو. Ensuite اليوم بانت لنا نخرجوا شوية نتمشاو parce que عندنا شحال ما خرجناش من الدار العشيه. Alors قلنا pourquoi pas اليوم نخرجوا نتمشاو شوية مع العائلة الكريمه. انا راني نوري لكم حومتي كيش دايره، اللي عقلها يقول لي. Direction بومرداش، خرجنا لبومرداش، يعني افضل ولاية فيها la sécurité، فيها كلش، يعني بزاف بزاف sécurisé بومرداش. تقدر تخرج en famille، تتمشى في الليل، ما كاش كاع اللي يدرنا ليك، ما كان والو. Chaque virage كاين la police. هنا كيما راكم تشوفوا مازال ما راهي شوية بكري، مازال ما جاوش كاع الناس. Généralement البلاصة هذه اي معمره بالناس، تغلي تغلي بالناس. انا الحاجة اللي تعجبني بومرداس c'est que كاين بحر، كاين بلايص وين تريح، كاين كلش وتسترخي. Donc وصلنا لنهاية الفيديو. معليا نقول لكم la vidéo prochaine ان شاء الله. تهلاو في روحتكم بزاف بزاف، وما تنسوا ديروا لي abonner اذا حبيتوا، وديروا لي like، والى فيديو اخر ان شاء الله.